السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم يا شباب؟ معكم أحمد حكيم وحلقة جديدة من حكيم ستيشن. النهاردة هنتعلم تركاية بسيطة جدا لكنها هتفيدك كتير. وهي ازاي ان انت تسيف او تصدر الفايل بتاعك بالتكتشرز والمابات بتاعته، لو عندك فيه مثلا انيميشن، ولو معمول له كاشيز او اليمبيك او اكسبريسو او اي شغل معمول فيه، تقدر تصدره زي ما موجود قدامك على الجهاز. طيب الحركه دي بتفيدنا في ايه؟ بتفيدنا ان احنا احيانا بنكون شغالين على ملف السينما 4 دي كده، ولو عملنا له سيف او سيف از هو بيسيف عندك تمام ومفيش مشكله طول ما انت شغال على الجهاز بتاعك. لكن بتظهر المشكله لما انت تنقله، يعني لو انتوا شغالين كتيم مثلا او فريق مع بعض، شغالين على بروجكت واحد وعايز تبعت الملف ده لواحد زميلك، بتشتغلوا عليه سوا، او عايز تبعته الريندر فارم ترندره، بتظهر مشكلة الكاشز والأولمبيك والتكتشرز والكلام ده كله. انت محتاج تجمع تلف كده على التكتشرز اللي انت مستخدمها وتجمعها. طبعا الكلام ده مش عمل، لان انت احيانا بيكون عندك مكتبات معينة بتعمل امبورت مثلا لاوبجكت معين عندك بالتكتشرز بتاعته، فانت مش هتدور على كل تكتشر فين مكانها. ففي الحالة دي بتفيدنا اللي هي سيف بروجكت ويز اسيتس. نقدر نوصل لها من فين؟ من فايل هنا، وبروح على سيف بروجكت ويز اسيتس، وبرضه نقدر نعمل لها اختصار. يعني انا عندي هنا اعمل لها شورت كات، ده ممكن من خلال ويندو وكستمايزيشن وكستمايز كوماندز، وهسرش هنا على سيف بروجكت وهتظهر لي هنا سيف بروجكت ويز اسيتس، واقدر اسحب الايكون دي واحطها هنا عندي زي ما انا حاططها كده. طيب فايل كده وسيف بروجكت ويز اسيتس، هيقول لك انت عايز تسيف فين. فانا هروح هنا على المكان اللي انا بسيف فيه، وهقول له خليها لي هنا بعنوان مثلا سبيس شيب with assets، وهقول له سيف، وخلاص هيسيف لي الكلام ده. هرجع هنا على الفولدر بتاعي، ادي سبيس شيب with assets. لو فتحتها كده هلاقي الفايل بتاع السينما 4 دي بنفس الاسم عندي، وفي فايل جديد للتكتشرز او تي اكس. هبص الاقي فيه التكتشرز بتاعت الفايل كلها عندي. لو عندك انيميشن او عندك كاشز او عندك اولمبيك او عندك اكسبريس او عندك اي حاجه، بتلاقيها برضو موجوده معاك ظاهره هنا. لكن المثال بتاعنا ما فيهوش الحاجات دي. بس لو انت عملت سيف ويز اسيتس برضو بتظهر معاك هنا، وبتقدر تاخد الفولدر كله ده بتاعك مثلا وتعمله كومبريس. بتضغطه كده مثلا، بتقول له اد تو كذا، وتقدر تبعت الفايل ده لأي حد عندك، شامل بقى كل المرفقات بتاعتك. طيب أحيانا في مشكلة صغيرة بتواجهك وأنت بتسيف كده، هي مش ظاهرة معانا هنا بس بعض المستخدمين بتظهر معاهم، إنك لما تيجي تسيف يقول لك في مشكلة في ال HDRI اللي هي هنا مستخدمينها مثلا في الانفايرمنت، إن هي مش راضية يعمل لها اكسبورت، أو بيقول لك مش عارف أحدد مكانها. فدي اللي بتحتاج إن أنت تروح على مكانها وبتحددها بشكل يدوي. يعني لو بتظهر لك كده، احنا ما ظهرتش معانا بس بتظهر لك رسالة خطأ، يقول لك في مشكلة في تصدير او في حفظ ال HDRI. فانت بتروح فاتح الماتيريال بتاعتك اللي فيها ال HDRI كده، وبتروح على المسار بتاعها، تضغط هنا مثلا وبتروح على المسار اللي انت حاططها فيه. دي المشكلة الوحيدة اللي ممكن تظهر معاك. بس كده يا شباب، اتمنى ان التركايه دي تفيدك في شغلك. لو عجبك المحتوى اللي بقدمه ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك جديد الحلقات، وشير الحلقه مع اي حد مهتم من زمايلك. كان معكم احمد حكيم من حكيم ستيشن، تحياتي.